أهلا بكم. بالألماني في الحرف ال I مثل بالعربي، الكلمات مثل هي أو تدخين فيهم حرف ال I. مثلا بالألماني هالكلمات التالية فيهم هالحرف: Mies, liest, biest. في هالمثل الحرف ينحكي طويل وبالأغلبية ينكتب بال IE، بس هالحرف يقدر يكون قصير كمان، وبالعربي كمان في هال I القصيرة مثل بالكلمات كتاب أو اثنين. وبالألماني كمان في هال I القصيرة، ولما هالحرف ينلفظ قصير ينكتب بلا ال E، يعني بس I، مثل في هالكلمات: Mist, list, bist. جنب الفرق بالكتابة في كمان فرق في موقع السن. طلعوا على المثل بالفيديو. I, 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 I. ال I القصيرة شوي أفتح من ال I الطويلة، شوفوا مثل بالفيديو. Mies, mist, liest, list, biest, bist. ما في كتير صعوبة ولا؟ Bye bye وإلى دراسة الجديدة.